ما تقنعنيش ان انت كل اللي بتعمليه في شعرك ده وعايزاه في الاخر يبقى بيهفهف كده وبيطير. ازيكم عاملين ايه؟ شعركم يا جماعه جزء كبير جدا من جسمكم، وهو بالظبط تاج المراه، فتاج المراه شعرها يعني لازم تاخد بالها جدا جدا منه. بشوف ناس كتيره بتعمل اخطاء صغيره ولكن بيعود عليها الفعل كبير قوي، يعني بتبقى الحاجه كبيره قوي على الشعر. زي ايه مثلا؟ زي ان انا اغسل شعري بميه سخنه قوي. الميه السخنه القوي دي اول حاجه بتسحب كل الدهون اللي موجوده في بصيله الشعر وفي الشعرايه نفسها، بتسحب كل الدهون المفيده اللي موجوده في الشعر، فبالتالي بتلاقي شعرك بعدها هايش وواقف ومش طري. ده بسبب ان الميه السخنه خلصت على كل الزيوت الطبيعيه اللي بتبقى موجوده في الشعر. طيب ثانيا والاهم من كده، تسريح الشعر وهو مبلول. اقول لها بتسرحي شعرك ليه وهو مبلول؟ تقول لي اصل هو بيبقى سهل كده، لو سبته ينشف شويه هيبقى فيه مشكله وهيلعبك ومش هعرف اسرحه وكذا وكذا وكذا. هقول لكم بالمناسبه دي، هقول لكم تركيه في وسط الفيديو ازاي تسرحي شعرك وهو مش مبلول وفي نفس الوقت يكون متسلك معاكي. طيب ايه تاني؟ الخطوه الاهم وهو فرد الشعر باي نوع من انواع فرد بقى، سواء فرد بالحراره او فرد بروتين او كرياتين او كمان كريمات الفرد اللي بتبقى مثلا زي اوليف مثلا، بتبقى برضو اويل اوليف او اوليف اويل حاجه زي كده، بتبقى برضو ليها عامل كبير قوي في ضعف الشعر. فعلشان لو انت حتى عايز تعمل اي حاجه من الحاجات دي بره الروتين والكرياتين والبروتين والحاجات اللي فعلا بتضر الشعر حرفيا، انت ممكن تعملي الحاجات دي بس بعد ما تصلحي شعرك كويس. طيب نعمل ايه بقى ونفرد شعرنا ازاي؟ يعني احسن طريقه ممكن تفردي بيها شعرك، وهي طريقه لف الشعر طاقيه، بتبقى تحفه جدا جدا الحركه دي، ودايما بتفرد لك شعرك وبتخلي شعرك شكله حلو جدا. ويلا بينا نخش على الخطوات واقول لكم على المنتجات اللي بتبقى اقل من 50 جنيه للشعر. وبجد ده تحدي، منتجات الشعر هتبقى اقل من 50 جنيه، كل منتج هيبقى اقل من 50 جنيه، وبجد بيجيب فعاليه كبيره قوي. فتابعي معايا الفيديو، يلا خلينا نشوف. طيب هي دي الحاجات اللي انا عايزه اكلمكم عنها النهارده زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه واول حاجه هتكلم عنها وهي الفرشه. الفرشه ليها عامل كبير جدا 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 في اصلاح الشعر او تلفه. ازاي بقى؟ هقولك ازاي. لما تكون الفرشه مليانه شعر كتير قوي ومليانه شوائب كتير قوي بتنزل من الشعر عموما، من غير ما بتغسليها كل فتره وتخليها نظيفه بالشكل ده، ده هيدخل كل الحاجات دي على فروه راسك وهيبدا يسد مسامات فروه الراس. ولا شعرك هيطول ولا شعرك هياخد الزيت المناسب اللي بيطلع اصلا طبيعي من فروه راسك، ولا هيستفاد باي منتج داخل عليه. يعني خلي بالك، لازم فرشتك دايما تكون نظيفه ان شاء الله، حتى لو هتغسليها في الاسبوع مرتين ثلاثه مش مهم، المهم ان انت دايما تفضيها من الشعر ودايما تعقميها بالكحول. دايما خليها نقطه في يعني خليها كده تركية في حياتك، اوعي ابدا تستغني عن الموضوع ده. طيب تاني حاجه هتكلم عنها وهي التوك. التوك يا جماعه، التوكه دي الافضل بالنسبه لي ان انت تمسكي بيها الشعر وهو مبلول لحد ما ينشف، يعني او يبقى مقبول ان انت تبداي تسرحيه، من غير طبعا ما تبداي ان انت تسرحيه وهو مبلول جامد قوي. فدي تركية مهمة جدا. يلا بينا بقى نتكلم عن المنتجات. اول منتج واللي دايما بحب جدا، انا بحب جدا البراند بتاعت الفيف، بحبها جدا جدا لانها اولا باخد منها ترطيب وريحه حلوه وباخد منها حاجات كتير جدا. فانا جربت شامبو كرياتين الشعر الطويل والمجعد، اللي هو البراند اللاين دوت. استخدمت منه الشامبو والبلسم وبجد حلوين جدا جدا جدا. ودايما بحس ان هما كده فيهم حاجه مختلفه عن اي منتج. اولا الشامبو بينضف الشعر كويس وما بيسيبوش ناشف، وكمان بيديله ريحه حلوه جدا جدا جدا، وده طبعا اهم حاجه احنا بناخدها من الشامبو. طيب بالنسبه للبلسم برضو، البلسم هي مجموعه انا كنت جايباها مع بعضها بنفس اللاين كده، حلو جدا بيرطب الشعر كويس قوي بيديله ريحه جميله جدا يا بنات، فانا حبيته جدا، وهو كان سعره 45 جنيه تقريبا. طيب حمام الزيت وحمام الكريم، هقولك على تركية تخلي شعرك يطول بسرعة قوي من غير ما تحسي، وهي ان انت قبل ما تخشي تاخدي اي شاور يعني اعملي حمام زيت، حتى مثلا خليها مرتين في الاسبوع 3 في الاسبوع مش هيضر، لان انت كده كده هتغسلي شعرك بالشامبو او فروه راسك بالشامبو. فاعملي حمام زيت، والزيت دوت انا بجربه الفتره دي من شركه ماجيكال. انا بشوف ان الزيت ده اولا بيخلي شعري طري قوي بطريقه مش طبيعيه، دي اول حاجه انا يعني لمساها فيه، لكن طول او كده لسه مش عارفه، لسه ما جربتش موضوع الطول ده فيه شويه. ف الزيت ده برضو اقل من 50 جنيه انا متأكدة تقريبا.
فحلو جدا لانه كمان فيه هو زيت صبار، وفيه فيتامين بي 12، وفيه 20 معدن و17 بروتين، حاجات جامده كده. فانا حاليا بجربه. طيب بالنسبه لحمام الكريم، انا دايما بعمل ميكس ما بين حمام، او بغير ما بين حمام الكريم وما بين البلسم. يعني مش دايما بستخدم بلسم، بستخدم حمام الكريم بتاع مينك لاين او براند مينك، انا دايما بحبه. بس دايما بحب بصراحه استخدم اللاين التاني منه اللي هو بالجوز الهند. اولا بيدي لي ريحه حلوه جدا للشعر، ثانيا بيرطب الشعر حلو قوي. فدايما بعمل القاعدتين دول. لو مشيتي على حمام الزيت دايما كل اسبوع مرتين 3 هتلاقي فرق كبير جدا جدا في شعرك، انا متاكده. طيب اخر حاجه هنتكلم عنها وهو بديل الزيت. انا بحب استخدم بديل الزيت لان انا مسامات شعري بتستقبل بديل الزيت اكتر من الكريم او من الزيت نفسه. طبعا اوعي تكوني بتحطي زيت على شعرك وتسرحيه وتسيبيه، غلط جدا، هينشف الشعر قوي وهيحرقه. طيب بديل الزيت دوت من فاتيكا، هو لاين برضو طالع جديد كده للشعر المجعد والخشن، حلو جدا يا بنات. في لوز وجوز هند وسمسم، بجد بيديني ريحه وبيديني رطوبه وبيديني طراوه مش طبيعيه. طيب ده كان بكام؟ ده كان ب 37 جنيه. وعايزه اقول لكم على حاجه اخيره بقى، ازاي نسرح شعرنا من غير ما يلعبك معانا لو هو مش طري او مش مبلول. هتعملي ايه؟ اول حاجه ان انت تجيبي بخاخ كده ماء الروزماري. قلت لكم قبل كده الروزماري نعمله ازاي، هقول لكم على السريع. تجيبي معلقتين روزماري، تحطي عليهم ميه مغليه وتغطيهم لحد تاني يوم، وتبداي تصفيهم وترشيهم على فروه راسك وتحطيهم في التلاجة. هتجيبي بخاخ روزماري تبداي تعمليه على الشعر كله، وتجيبي حته كريم صغننه تحطيها وتسرحي شعرك. مش لازم شعرك ابدا يكون مبلول بينزل ميه عشان تسرحيه، خلي بالك من الحاجات اللي انا قلتها لك، وان شاء الله شعرك هيتصلح ويبقى جميل. ولو عجبكم الفيديو اوعوا تنسوا تتابعوني هنا على فيسبوك والتيك توك واليوتيوب والانستجرام كمان. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، ورمضان مبارك عليكم. مع السلامه.